بإفطار، وما أن يطرح التراب بناته تقوم بجنيها، معتبرا هذا رد الشميل على ما فعلته، رد تعب النهار وشقاء المساء، رد كونك عين الوطن الساهرة على رئته الخضراء، صاحب منعزلا عن مغريات الحياة، قاطنا في شبه كوخ صغير لا يحمي من مطر وصقيع في الشتاء، ولا من حر وشمس حارقة في الصيف. يستحق الفلاحون منا جل الاحترام والتقدير. ثيابك الملطخة بالوحل والتراب يا أخي المزارع لا تباع بثمن ولا بنقد زائل، لأنها تحمل آثار الوطن. لا يسع سهل البطاف جميعه كمية الشكر المهدى إليه. نحن الآن متواجدون في غبرائنا الأم البطاف، التي تشكل الرابط الروحي الخفي بين الأجيال المختلفة. هي التي أطعمت الطفل من يد جده ثمرا زرعه شاب يعمل في البطاف. هنا تكمن روعته، رائحته الندية المنبعثة من بين قمح البطاف. الفخور بأنه نبت هنا وليس في مكان آخر غير هنا. اشتقنا لتغطية غروب في كنف البطاف، فغروب الشمس هنا قصة لا تنتهي إلا لتبدأ، ولا تبدأ إلا لتنتهي. ثقافي والذي يشكل آلة موسيقى الواقع التي يعزف عليها أبناء البلد ألحان أحلامهم الواعدة. أختم قولي ببعض من أبيات الشعر. يا تراب الأرض يا جدي وجد الأرض ترى، أنت أصلي يا أقدم من آدم عمرا، مصيري أنت في القبر إذا وسدت قبرا.